صباح الفل. احنا مش لوحدينا، احنا بنتعامل مع بني ادمين، فلازم نعرف شخصيات البشر اللي بنتعامل معاه. هنتكلم على الشخصيات من وجهة نظرنا احنا في التعامل مع الناس. احنا هنفكر في الشخصيات بشكل مختلف، شكل علمي بس من ناحيتنا احنا، ومن طريقة التعامل اللي احنا هنشوفه في الشخصيات، مش الأصول النفسية للشخصيات. عشان نبتدي نتكلم عن الشخصيات، أنا هقول التعريف العلمي بتاع الشخصية. يعني إيه شخصية؟ الشخصية هي مجموعة من الطباع والخصال المختلفة الموجودة جوه كل إنسان، وبتميزه عن غيره في التفاعل والتعامل مع الناس، والتصرفات والعادات والتقاليد والأفكار وطريقة الكلام والتفاعلات والأفعال وردود الأفعال اللي بيعملها في حياته في كل ركن من أركان الحياة. إيه الحاجات الأساسية اللي بتكون شخصية البني آدم؟ في حاجة اسمها الخلقة، خلقة ربنا بيخلق كل بني آدم ذو شخصية مستقلة لوحدها زي بصمة الإيد. في شخصيات متقاربة بس مش متطابقة. تاني حاجة في تكوين الشخصية اللي هي الوراثة. تالت حاجة في تكوين الشخصية الأسرة والتربية. ورابع حاجة المجتمع. كل حاجة من دول ليها شق في تكوين شخصية البني آدم. اللي احنا عايزين نعرفه عن الشخصيات اللي هو أنماط التعامل الشخصية، وإزاي كل واحد بيمثل في حياته. التمثيل مش التمثيل زي بتاع الأفلام، لا، كل واحد عايش في حياته دور. الدور ده بيسميه التمثيل الحياتي، التمثيل في العيشة. ازاي بيتعامل مع الناس، ازاي بيتفاعل مع الناس، ايه افعاله واللي ورا افعاله من افكار ومن نقط هو حاططها في دماغه او في مخه عشان تطلع الافعال دي، وردود افعاله تجاه الافعال اللي بتحصل من الناس. عندنا 4 انماط اساسية في الشخصية. ال4 انماط دول حاجة اسمها القيادي، وحاجة اسمها التحليلي، وحاجة اسمها الودود، وحاجة اسمها التعبيري. كل واحد فينا بتبقى فيه ال4 أنماط بس متقسمين على حسب شخصيته. هنبدأ مع أول نمط منهم واللي هو الشخصية القيادية. الشخصية القيادية بتلاقي كلماته قوية، مش اجتماعي خالص، ما بيحبش يعمل علاقات اجتماعية وما بيحبش يكون صداقات. بيحب يستخدم سلطته ونفوذه، عارف أهدافه، بيعرف يتحكم في أحاسيسه وشعوره كويس قوي. إزاي تعرف القيادي أما تتعامل معاه؟ عينه ثابتة، بصاته بيبقى لها معنى ومعنى جامد، تعبيرات وشه حادة جدا، بيتكلم بسرعة بس كلماته موزونة ومتنقية بدقة جدا. إيه كمان؟ نبرات صوته بتبقى قوية وحادة جدا، بيعرف يتكلم حلو قوي قدام الناس، تقليدي في لبسه ومش بيحب التغيير في حياته، وكتير بيقول كلمة أنا متكررة جدا عنده. طب إيه صفات الشخص القيادي ده في الشغل؟ بيحب يشتغل بكل جدية وكفاءة، ما بيحبش حد يقول عليه مقصر، بيحب دايما يدي أوامر. لو في مكان إدارة أو صاحب العمل دايما بتلاقيه بيدي أوامر. بيهتم بالنتائج اللي هيوصل لها، بس بيركز على أصول الحاجة وعلى أساسها، ما بيحبش يتكلم في تفاصيل، ومش بيحب الخطوات ولا التفاصيل ولا هنعمل ايه قبل ايه. هو مهم عنده حاجة بس، انه يوصل للي هو عايزه. طب ايه سمات الشخص القيادي ده في الحياة؟ الشخص القيادي بيبقى فعال جدا في حياته، مهتم جدا بالنتائج اللي بيحصل عليها في حياته الشخصية وفي حياته العملية وفي أي نوع من أنواع أو من خطوات الحياة اللي عنده. أهدافه بتبقى واضحة قدام عينيه قوي وواقعية كده، بس برضه بتبقى طموحة إلى أقصى الحدود. بيركز دايما على النتيجة من هدفه، هو عايز يوصل للهدف ده ليه، مش بيهتم بالتفاصيل هيوصل له ليه، فهيبقى دايس على حد، هيبقى هو عايز يوصل لهدفه بس مش مهتم بالتفاصيل تماما. بيهتم قوي بالوقت وبيحترمه، عنده الوقت شيء مقدس، بيحب دايما يقول رأيه الشخصي للناس، ما بيسكتش، بيضغط دايما على اللي حواليه عشان ياخدوا قرار سريع، ما بيحبش الناس تبقى متباطئة في أخذ القرار. أوقات كتير بيبقى حازم جدا وصارم جدا في تعاملاته مع الناس. أوقات كمان بيبقى صعب إن أنت تعرف بيعمل كده ليه، إيه التصرفات اللي عملها وسببها إيه. مندفع جدا في قراراته بس
ما بيغلطش في قرار وما بيندمش على قرار أخذ، بس برضه ما بيعرفش يمهد للقرار، بياخده مرة واحدة باندفاع لأن مخه شغال على طول، بيتعامل بسرعة وخصوصا في المشاكل. حركاته سريعة بس مرنة وموزونة وقوية. أوقات كتير صوته بيبقى عالي وواضح ومخارج كلماته واضحة جدا، بس ما بيزعقش كتير. نبرات صوته حادة ومعبرة عن اللي بيحس بيه. لغة الجسد أو البادي لانجوج بتاعه معبر جدا وليه معنى، ما بيعملش حاجة مش قصدها. بيركز جدا على إنه يعمل اتصال بالعين بينه وبين اللي بيتعامل معاه. كلامه بيبقى دايما مصحوب بحركات الإيدين، وبيعرف يتكلم حلو قوي بالإشارات وبحركات الإيدين. إزاي تتعامل مع القيادي ده بقى وتأثر فيه؟ لازم تبقى محدد، عارف انت عايز ايه، خليه هو اللي ياخد القرار. لو عندك رأي معين حاول وناقش مناقشات بسيطة ان انت تخليه هو اللي يقول القرار اللي نفسك تقوله. مش لازم تهتم بالتفاصيل معاه، مش لازم تحكي له التفاصيل وحصل وكان وعمل خالص، هيتخنق منك. ايه بقى اللي ما تعملوش وانت مع القيادي؟ اوعى تضيع وقته. لو ضيعت وقته بيتضايق جدا، او نقدر نقول بيتقفل منك، او انك تقلل منه وتقلل من مركزه وشأنه، او ما تديلوش مقامه. حاول ما تسألش القيادي ده ابدا اسئلة وجودية اللي هي فيها حكاية ورغي وتفاصيل، هيتخنق منك وخصوصا لو في شغل. ايه بقى القيمة الاساسية عند الشخص القيادي؟ القيمة الاساسية قلنا انها النتائج، يهتم بالنتائج جدا، دايما بيهتم يحقق اهدافه وبيعمل اي حاجة عشان يوصل لها. ممكن نقول اي حاجة على الاطلاق عشان يوصل لاهدافه اللي هو حاططها. القيادي بقى بيفكر ازاي؟ القيادي بيفكر في اول حاجة بيفكر فيها هدفه وازاي يختاره، وازاي يبقى هدفه منطقي وسهل الوصول إليه. حتى لو صعب الوصول إليه بيحدد له طريق. القيادي بيحدد طريق اللي هيمشي عليه لكل هدف عشان يوصل لأهدافه، وبيعمل خطة، والخطة دي بيبقى ليها خطوات، والخطوات دي بتبقى محددة بمواعيد وبوقت معين لتنفيذ كل خطوة من خطوات الخطة بتاعته. بيعمل حاجة مهمة جدا إن هو كمان بيدرس الصعوبات اللي ممكن تواجهه وهو بينفذ خطته. ما بيحبش المفاجآت وما بيحبش حاجة توقفه عن الوصول لهدفه. كل الخطوات اللي ممكن توقفه عن وصول له لهدفه بيبقى عامل حسابها عشان يتلاشاها وهو بيعمل الخطة. دايما بيراقب وبيتابع الحاجة اللي بيعملها والخطوات اللي هو بيعملها عشان يوصل للهدف اللي هو عايزه، ودايما بيعمل حاجة اسمها تقييم وتقويم للخطة اللي هو بيشتغل على أساسها. القيادي بقى أما بيتكلم مع نفسه هو شايف نفسه إزاي وشايف اللي حواليه إزاي. أما بيتكلم مع نفسه بيقول مفيش حاجة ممكن توقفني إن أنا أعمل اللي عايزه، ومفيش حاجة ممكن تجبرني إن أعمل حاجة أنا مش عايزها. على طول بيقول لو كنت مكانهم كنت عملت وسويت وتصرفت. على طول مخنوق ويقول لنفسه عايز انجز بقى اتأخرنا. على طول بيلوم الناس ازاي بيتبسطوا انهم بيعرفوا يضيعوا وقتهم وازاي بيقدروا على البطء ده. بيسأل نفسه دايما ازاي الناس مستحملة نفسها بالكسل اللي هم فيه ده. دايما بيبقى عايز يعرف كل الحاجة اللي بتحصل حواليه بتحصل ليه وازاي وسببها ايه. بيشتغل كويس وبيراقب الناس كويس، بس على طول بيقول بيشتغلوا كويس بس لو انا مكانهم كنت عملت احسن منهم. لو انا المدير كنت عرفت اشغلهم صح، كنت عرفت اشغلهم اسرع. دايما مستني التقدير والتبجيل والثناء من الناس اللي حواليه. دايما شايف ان هو احسن ومحتاج ان الناس تقول له انت كويس وكويس جدا. شايف انه يستحق ده وده. الشخصية التحليلية او الشخص التحليلي. ايه هو الشخص التحليلي؟ هو شخص مرتب جدا ومنمق جدا، تقدر تقول اوقات انه محاسب، متأني جدا، ما بيتكلمش الا لما يفكر كويس قوي، ما بياخدش قرار الا لما يدرسه بدقة قوي. اسئلته بتبقى كتير واوقات بشكل مبالغ فيه بزيادة. بيعرف يتحكم في مشاعره كويس قوي وما بيبينهاش. ازاي تعرفه بقى اما تتعامل معاه؟ حركة عين التحليلي بطيئة، ما بيتعاملش بعينيه كتير، حركة عينه محدودة جدا، نظراته مباشرة، تعبيرات وشه
حادة جدا، بيتكلم بصوت واطي وبشويش، بيختار كلماته بدقة وكويس قوي. صوته غالبا ما بيبقى ممل، ما بيعرفش يغير نبرات صوته مع الموضوع اللي هو بيتكلم فيه، فصوته ما بيبقاش مثير للانتباه، ما بيشوقكش وهو بيتكلم. ما بيعرفش يتعامل بايديه، يتحرك يعني هو بيتكلم ما بيعرفش يتكلم بايديه، ما بيحركش ايديه، على طول ايديه ثابته، وقفته بتبقى رسمي جدا. ايه سمات الشخصيه التحليليه؟ الشخصيه التحليليه بتهتم بالمهام، بيهتم بنوع الحاجه اللي هيعملها، بيحب الدقه الزياده في شغله، دقيق جدا في شغله. غالبا مش بيلتزم بالوقت عشان بيهتم جدا بالتفاصيل، وبيهتم بدقة التفاصيل وحقائق التفاصيل. بيحب المنطق ويتناقش بالمنطق، وبيحب اللي يتعامل معاه يناقشه منطقيا، مفيش حاجة للظروف. بيحب يشتغل لوحده، بيتعب قوي اما يشتغل في مجموعة. ممكن يخاطر، بس المخاطرة لازم تبقى محسوبة ومدروسة كويس قوي. بيقبل انك تنقده، تقول له انت عملت حاجة غلط، بس ما بيعرفش يعتذر وما بيحبش يعتذر. بيحب كل حاجة وكل معلومة توصل له يحولها لأرقام وإحصائيات، ويدور دايما على الحقائق، وأما يلاقيها يبتدي يدرسها. ما بيهتمش بالاتصال بالعين، على طول عينه مش في عين اللي قدامه، وهو بيتكلم مع الناس ما بيعرفش يبص لهم، ما بيعرفش يستخدم تعبيرات وشه، أو ما بيحبش يستخدم تعبيرات وشه، على طول وشه ناشف جامد. ما بيعرفش يغير نبرة صوته وهو بيتكلم، ما بيقدرش يعلي ويوطي نبرة صوته ويحسسك باللي هو بيقوله. نبرة صوته روتينية، نمطية، مملة للأسف. بيمشي بشويش وبيتحرك بشويش، وحركاته متأنية جدا. أما بيجي ياخد قرار بيحب يكتبه ويقدمه مكتوب، ما بيحبش يقول. ولو اضطر يقول القرار ده أو يقول وجهة نظره اللي هو بيقدمه مكتوب، ده وجهة نظره أو القرار اللي هو هيقوله، لو اضطر يقوله قدام الناس بيحب يبقى قاعد مسترخي وفي مكانه. لو في الشغل يبقى على مكتبه في اوضته، لو في البيت يبقى في الحتة اللي بيستريح وهو قاعد فيها، المكان المخصص ليه هو. ما بيحبش يبين مشاعره او وجعه او حتى انبساطه للناس. لبسه تقليدي جدا، على طول لابس رسمي، حتى لو لابس سبور بس بيبقى يعني ما يعرفش يلبس القميص التيشيرت ابو راديكو، لازم يلبس التيشيرت بكولا. ليه ستاندرز في لبسه مختلف. شكله ايه بقى في الشغل؟ اما تشتغل معاه بتشوف ايه؟ هو بيركز جدا في شغل، متأني جدا في شغل، بطيء جدا في شغل، اسئلته كتير قوي، ما بيحبش ياخد قرار بسرعة. ممكن تقول قراراته بطيئة ومتباطئة، تحس ان هو مش عايز ياخد القرار، عايز يدرس الحاجة مرة واثنين وثلاثة. في شغله لازم ياخد المعلومات ويحللها قبل ما ياخد اي قرار. بيحب يدرس كل موضوع بعناية وكل نقطة في الموضوع بعناية جدا، وبيركز على أدق التفاصيل. بيهتم بالإحصائيات والمعلومات المؤكدة، والناس عملت ايه، واما اتعمل ده وصل الناس لايه. اما تيجي تتعامل مع واحد بهذه الشخصية التحليلية او تتعامل مع الشخص التحليلي ده، هتعمل ايه عشان تقدر تأثر فيه وانت بتتعامل معاه؟ لازم تبقى دقيق جدا ومنظم جدا معاه، لازم تبقى صبور، تصبر عليه وتحافظ على هدوءك، انه في كثير من الاحوال هيعصبك، عشان انت بتبقى محتاج انه تاخد منه رأي وهو مش هيديهولك. اما تيجي تتكلم معاه وتقول له حاجة لازم تثبتها له بأدلة وببراهين وبإحصائيات، وتهتم بالتفاصيل والأدلة على التفاصيل اللي بتقول. ما تحاولش أبدا تستعجله إنه ياخد قرار أو يقول لك رأي، عشان ده بيوتره جدا وممكن يقفله منك أساسا ويخليه مش مستريح في الشغل معاه. طب إيه القيمة الأساسية في عيشته؟ أو القيمة الأساسية عند الشخص التحليلي؟ هي جودة وإتقان العمل، أيا كان نوع العمل، حتى لو في حياته. لو بيعمل حاجة شخصية، الإتقان والجودة بتاعة المنتج اللي هيطلعه من الشغل اللي عمله هي أهم حاجة في حياته. وما بيهتمش بالوقت، يعملها كويس أيا كان هتاخد وقت قد إيه. طب بيفكر إزاي؟
قلنا أول اهتماماته هي جودة الشغل، فأول حاجة بيفكر فيها هي جودة العمل اللي هيعمله. يهتم لو هياخد قرار إنه يبقى صح وصح قوي ومحدش يغلطه في القرار اللي بياخده. بيخاف من المخاطر جدا، ولازم يدرس كل خطوة بتأني ودقة قبل ما ياخدها. ما يعرفش يعيش من غير خطة، ما يعرفش يعيش من غير ما يبقى حاسب هو الخطوات اللي هيعملها ايه. بيهتم بالحقائق جدا والخطوات جدا، بيلتزم جدا بالارقام، بيصدق من الارقام والاحصائيات بس. ملتزم في حياته الشخصيه والعمليه، ملتزم بالنظام، ملتزم بالتعليمات، ملتزم بالسياسات، ملتزم بالاعراف، ملتزم بالتقاليد بتاعت المجتمع اللي هو عايش فيه. تقدر تقول شخص منضبط الى حد كبير جدا. طيب الراجل ده اما بيتكلم مع نفسه، او الشخص ده اما بيتكلم مع نفسه بيقول ايه؟ او رايه في المجتمع بيبقى شكله ايه؟ على طول بيقول ليه الناس مهرجله كده؟ ليه مش مهتمين بالدقه؟ ليه ما بيحترموش النظام؟ ازاي بيعملوا كده؟ ده خطر، لازم يدرسوه. ازاي بيتكلموا من غير ما يفكروا؟ لازم يفكروا، ويفكروا صح قبل ما يقولوا القرار، او قبل ما يقولوا الكلام اللي بيقولوه ده. اما يجي حد يقول له حاجه بيفكر فيها بطريقه لطيفه جدا. اول حاجه بيفكر فيها الخطر، يقول لك ده خطر، لازم ادرسه الاول قبل ما اخد قرار. اما بيجي يتعامل مع حاجه جديده بيقول لك انا عايز الاقي اللي عنده خبره موثقه، مش خبره ان الناس بتقول عليه انه عنده خبره، لا، يبقى حد بجد عنده خبره. بيحب يتعامل مع اهل العلم عشان ياخد المعلومه الصحيحه والدقيقه المطبقه وما فيهاش غلطه. بيقول لنفسه دايما هعمل اللي شايفه صح، مش هيعرفوا يأثروا عليا. اما بيجي يتعامل مع حد بيقول لا، انا مش هقدر اثق فيه الا لما اجربه واتعامل معاه ويثبت انه اهل للثقه. على طول حاسس ان الوقت قليل، ويقول لنفسه ده انا ما عنديش وقت حتى استريح. بيحب جدا يفضل لوحده، فعلى طول بيقول لنفسه لازم افضل لوحدي واشتغل لوحدي عشان ما حدش يعرف يزعجني او يقدر يزعجني. الشخصيه التحليليه شخصيه هاديه بس صعبه في التعامل معاها، وبتحب انه تعرف ازاي تخليه يثق فيك، ولو وثق فيك خلاص بقيت من اهل العلم بالنسبه له.